كيف ما كتشوفوا هي الحريره كطيب، قريبه توجد. تبارك الله كيف جات حمراء. نحطها وغندورها بواحد شوية ديال المعدنوس خضر ونكمل معكم التصوير. واللي عجبو المحتوى ما يبخلش عليا ب like. كنشكركم المتابعين الاعزاء ديالي، الله يحفظكم. انتم البنات شوفوا الحريره كيف جات ما شاء الله. ترافقي معها واحد شوية ديال التمر واللي بغى الخبز. هذه هي الحريره المغربية كيف ما كتشوفوا، ها هي. ديري فيها واحد شوية المعدنوس والكرافس حتى الاخر، تا تحطيها لوحي فيها شوية، حيت كنصور بايد وكنحط بايد كما كتشوفوا. شوف تبارك الله ما شاء الرحمن. واللي عجباتو يبارطاجيها ويدير like.